Je lis. أقرأ. Le potier. الخزفي. Le potier. Le potier est un artisan créatif. Chaque matin, on le trouve dans son atelier où on sent l'odeur de la terre fraîche. Ici est là des boules d'argile fraîche avec de l'eau et pétrie à la main. Occupe une grande partie de son lieu de travail. Le potier est très habile. Il fabrique des objets en argile et des articles de décoration dans son atelier. Il mélange l'argile avec de l'eau pour obtenir une pâte appelée la barbotine. Il pose la pâte sur une plaque ronde, la girelle, et la fait tourner grâce à une pédale mécanique. Je répète, oui. Le potier. Le potier est un artisan créatif. Chaque matin, on le trouve dans son atelier où on sent l'odeur de la terre fraîche. Ici et là, des boules d'argile fraîche avec de l'eau et pétrie à la main occupent une grande partie de son lieu de travail. Le potier est très habile. Il fabrique des objets en argile et des articles de décoration. Dans son atelier, il mélange l'argile avec de l'eau pour obtenir une pâte appelée la barbotine. Il pose la pâte sur une plaque ronde, la girelle, et la fait tourner grâce à une pédale mécanique. J'explique. أشرح. Le potier. Le potier هو ذاك الخزفي اللي كيصاوب الخزف. كيصاوب الطواجن وكيصاوب دوك القدرات وكيصاوب كنصاوب نحطوا الحريره والصوبه وداكشي. Le potier est un artisan. الخزفي هو حرفي كرياتيف. شنو هي كرياتيف؟ il crée مبدع، يعني كيدير شي حاجه اللي ما كيديروهاش الاخرين، ماشي مقلد، كيميتي، il est créatif. il crée يعني كيبدع، كيجيب شي حاجه جديده، كيصنع كل مره كيدير شي حاجه في شكل. chaque matin كل صباح on le trouve نجده on le trouve نجده dans son atelier في معمله ولا المحل ديالو في كيصنع داكشي، ou يعني المكان أين on sent اللي كنشمو نحن on sent le verbe sentir يعني كتشم l'odeur الرائحة de la terre fraîche ديال الأرض فازقة رطبة، يعني ديك الأرض كتشم الريحة ديال التراب كيكون فازق. ici هنا et là وهناك des boules كرات des boules d'argile
ديال الطين فريش لزجة يعني فازقة avec de l'eau بالماء فازقة بالماء et pétrie à la main pétrie يعني معجونة à la main باليد occupe يعني تشغالو شادالو البلاصة occupe une grande partie شادة بزاف بلاصة كبيرة de son lieu يعني معمر داك ليو دو ترافاي داك المكان ديال الخدمة ديالو معمر بدوك كواري ديال العجينة واجدا انه يشكلهم يصنعهم بدوك الادوات الخزفية لو بوتيي الخزفي اي تري ابيل يعني مرن يعني بارع فهمت يعني يدو مطلوق على هادشي il fabrique يصنع هو يصنع دي زوبجي اشياء en argile من الطين et des articles وادوات ولا اشياء حاجات بزاف ديال الحوايج دو ديكوراسيون ديال التزيين dans son atelier في المعمل ديالو الصغير il mélange يخلطو كيميلونجي dans son atelier il mélange شنو كيخلط il mélange l'argile الطين avec de l'eau مع الماء pour obtenir باش يحصل على واش على une pâte على واحد العجينه تبقى عجينه كتسمى هاد لا بات كتسمى عندهم هما الخزفيين ابلي لا باربوتين هي ديك العجينه اللي كيصاوب من الطين كيسموها هما لا باربوتين il pose la pâte هذيك لا باربوتين كتسمى العجينه لا بات كيف كيبوزيها كيحطها فوقه sur une plaque واحد بلاكه غوند دائريه بحال شي طابله مدوره غوند لا جيريل وكيكون فيها ديك لا جيريل يعني ديك الحاجه اللي كيبقى يدور عليها داك الطين باش كيتشكلها ربما شفتوها في التلفازه كيفاش كيبقى يدور وهي ديك وكيلعب بديك برجلو بديك بيداله وهو كيتصاوب داك الشكل اللي بغاه هو لا جيريل كتسمى ديك لا جيريل اللي كيدور عليها داك الطين الا في تورني وكيبقى يدورها غراس بفضل كتسمع غراس ا يعني بفضل كتسمع اكوز دو بسبب غراس ا بفضل اون بيدال هي اللي كتعاون ديك البيداله بحال ديال البيسكليت اون بيدال ميكانيكيه يعني صاوبوها لهاد الخدمه هذه ندوزو نشوفوا الاسئله السؤال الاول كيقول لك جو لي اي جو كومبرون اقرا وافهم السؤال الاول اش كيقول لك اونتور دور دير دائره على لي مو الكلمات كي كوريسبوند او ديسان الكلمات التي تناسب الرسومات عندنا هذا الرسم هذا وعندنا هذا الرسم هذا هادو بغا يقول لك شكون في هاد الجوج اللي كتناسب هذه اش كتسمى هذه راه فيها العجينه محطوطه فوق الطابله اش كتسمى العجينه اللي كيخدم بها الخزفي اش كتسمى واش اون باربوتين ولا اون بارب واش اللحيه لا بارب هي اللحيه ولا اون باربوتين هي ديك العجينه اللي كيصاوب الخزفي اذا هذه اون باربوتين هي هذه اون باربوتين وهذه شنو هي هذه اللي رجلو بحال البيدال راه كيضرب بها وبالضوء كتخدم بالضوء اش كتسمى اون بارب لحيه ولا اون بالغين هي ديك اللي كتلعب البالي ديك الراقصه اللي كدير البالي ولا اون بيدال سي اون بيداله كنقولها حتى بالدارجه بيدال ها هي هنا لتحت سي اون بيدال هنا قال لك جو ريفيز دي سون وراجعوا الاصوات اللي كنا تعلمنا في الاول هذا اون مفتوحه اون هذا الصوت اون كندوروه في معقوفتين اون كنسمعوه في هاد الكلمات هادو سون غوند لو موند يعني اون هاكي كيتكتب الكتابه الصوتيه ديالها اون هنا جي شفتو جي الكتابه الصوتيه ديالها كتكتب بحال زاد جي كنسمعها في ارجيل وفي جيرال شتي جي الصوت جي ارجيل جيرال هنا سيون هذا الصوت سيون هاد اس وهذه ي وهذه اون راه اون اللي كاينه الفوق هذه اون هذا مجموعه سيون ديكوراسيون واخا كتكتب تيون كتقرا سيون ديكوراسيون اتونسيون واخا كتكتب تيون اتونسيون هذا ي صوت ي ملي كتشوف بين معقوفتين كنقصدو بها الصوت ي بوتيي اتوليي السؤال الثاني اش كيقول لك لي لي فراز اقرا الجمل هاد الجمل اللي عندنا قراهم بوي ومن بعد اكري واكتب فري صحيح و فو خطا
قدامهم عاد كتبوا الصحيح الجمله ولا خطا على حسب داكشي اللي كنعرفوا بطبيعه الحال اللي قرينا. قالك لو بوتيي ميلونج لارجيل افيك دو لو. الخزفي يخلط الطين مع الماء. سي فغي صحيح. هي خدمته انه يخلط الطين مع الماء. سي فغي. ندوزو للثانيه. لو بوتيي est un chercheur. الخزفي هو باحث. يعني بحال دوك الاساتذه اللي كيكون كيبحث في داك العلم ولا كيبحث في شي حاجه. سي فو. ماشي باحث. C'est un artisan حرفي. هنا le potier fabrique des objets en fer. الخزفي يصنع أشياء من الحديد. خطأ. هذاك شكون هو؟ le ferrier. حدد الجملة الرابعة والأخيرة. le potier الخزفي prépare كيوجد des boules de كرات d'argile ديال الطين pétri à la main معجونة باليد. فغي. هذوك هما اللي كيخدم بهم. دو كرات ديال الطين. سي فغي. إذا اللي شفنا بأن الأولى فغي الثانية فو ثم فغي. السؤال الثالث والأخير قالك جو لي إي جيكري. أقرأ وأكتب. كومبليت أتمم. لي فراز الجمل avec les mots بواسطة الكلمات هادو. لاباط شنو هي لاباط؟ هي العجينة. فابريك يصنع. أتوليي هو داك المعمل ديالو الصغير. دون سون واش غنقولو العجينة داخلة ديالو شنو هو؟ واش العجينة ولا يصنع ولا أتولي؟ في معمله. دون سون أتوليي. واضحة. دون سون أتوليي في معمله. لو بوتي الخزفي شنو بقات لنا جوج. واش فابريك ولا لاباط؟ واش يصنع ولا العجينة؟ لو بوتيي دي زوبجي أشياء ولا حاجات. فابريك. fabrique. Le potier fabrique des objets أشياء. il pose شنو sur une plaque ronde. كيحط شي حاجة فوق واحد بلاكة دائرية ronde. pose la pâte. pose la pâte sur une plaque ronde. انتهى الصفحة 120 منها.